السلام عليكم وأهلا بكم في موسوعة النباتات. أوركيد الفهد. أوركيد الفهد نبات زينة اسمه العلمي أنسيليا أفريكانا، يتبع الفصيلة الأوركيدية أوركيدا سي، موطنه الأصلي جنوب أفريقيا وناميبيا، يتواجد على طول السواحل والأنهار وفي ظلال الأشجار. الوصف النباتي: النبات معمر متسلق بواسطة الجذور الهوائية التي تلتف حول جذور الأشجار. الأوراق حادة مطوية ذات نصل ضيق، الأزهار نجمية صفراء ملطخة بالبني مثل الفهد، من هنا جاء الاسم. الأزهار قصيرة لكن إنتاجها كثير، ويحتوي النبات على البصيلات الكاذبة. الاحتياجات البيئية: بما أن النبات متسلق بالجذور فهو يحتاج لدعامات أو مثبتات لزراعته، ويحتاج لري منتظم مع السماح بالجفاف بين الرية والأخرى، ويتم الإكثار بالبصيلات الكاذبة. شكرا لحسن المشاهدة. من عنده رأي أو اقتراح اكتبوه في تعليقات. بارك الله فيكم، ولا تنسوا الإعجاب والمشاركة، وإلى اللقاء ودمتم سالمين.